تقول خواني خواني الدهر يا ناس، الدميع يا ناس من زغري، من نعومة أظافرها ويتحمل من العمر 5 سنوات تقمصت بثوب الأحزان. الدمع يا ناس من زغر خواني، ركحيل ومصاب الطف خواني، خواني خواني مشيت وعفت على الغبرة، مشيت وعفيت على الغبرة خواني، بظهر هزلة وشمر يفتر علي. اريد اسمع وانتك ها. بظهر هزلة وشمر يفتر علي. هذا موقف إلى زينب. الموقف الآخر تنظر إلى أخاها أبا الفضل العباس وهي على ظهر الناقة بأبي وأمي، تقول نايم نايم عليك الناس، شو تقول خويا نايم عليك الناس، شو تقول خويا وركضا خواتك بين الخيول، اقعد يا وارث فحل الفحول، هز رايتك وبحومتك صول يا ابو فاضل، عدوانك مغضبة وموش جاويت تسبي الحرم وخيام تريد صول بعزم ونهض يا صنديد، يا سيفك يذل الزلم ويصيد خويا ويصيد عباس خوي وقتله يمه، لأن أم البنين ولدته زينب ربة العباس بأبي وأمي. والدليل ولو أنا أحشب حضرة الشيخ، الدليل أمير المؤمنين العباس عمره 14 سنة يوم 21 رمضان لما قال أمير المؤمنين هذا اليوم أريده فقط إلى العائلة، وقال لأولاد علي الكل تخرج إلا أولاد فاطمة الزهراء. طلع محمد بن الحنفية وعون وجعفر وعبد الله وابو فاضل خلفهم بأبي وأمي. نظر إليه أمير المؤمنين قال بني عباس إلى أين ذاهب؟ قال له أبا أنت تقول فقط أولاد فاطمة الزهراء وأنا أمي فاطمة بنت حزام الكلابية أم البنين. قال بني أجلس فأنت عين فاطمة الزهراء. عمره 14 سنة وزينب عمرها إيش قد 34 سنة، يعني الفارق 20 عام بين العباس وزينب. قال له بني عباس هذه وديعتي عندك في كربلاء. بعد بعنفوان شبابه بأبي وأمي شو تقول له زينب؟ عباس خوي وقتله يم. هنيالك على هالدمعة. عباس خوي وقتله يم، من العين كنت بروح أضم وي فاطمة بالليل باري، من جفوف أبو الكلفات
أشم تانيت يكبر خاطري يصير كافيل الدمع او ادفن البير. الاخوان عدها بشدة الضيم لا تنكسر لا تخاف وتحير. اللي عدها اخوة مثل اخوتي ما تخاف لا تنكسر ولا تحير. يا زينب يا زينب تقل من يم النهر مريت فوق الناقة مشتوفة خويا فوق الناقة مشتوفة يا حسبال من مرن بيك نومك يلوف تعوفه. اصبر الناقة لا تمشين هسه يحرك جفوفه ويا تالي ومشيت بدمع متروفه يا ابويا. شايف زينب يوم العاشر هواي صعب على زينب. ليلة 11 جمعة الأطفال بأبي وأمي. تشوف سكينة ما موجودة ويا العيال ويا النساء. طلعت ذاك الليل تصيح أين ابن أمي أين ابن والدي دول ابن الوقت وانا غريبة وجابتهم ومنين أجيبه منين أجيبه على الزاج حليبة وانا اعتب على الزاج حليبة. وقفت عند جزايا تسمع أنين بكاء تشوف سكينة. عمه من اللي جابت في مثل هذا الوقت؟ تقولها عمه هواي معظومة أرد اشتكي لأبوي. البنية لو الولد لما ينهضم ما يشتكي لا لأمه لا لأخوه لا لعمه. انا أبوش وقت يجي حتى يشتكي له. تقولها عم اجيت ارد اشتكي لأبوي ما جرى علينا ابويا شتموني وضربوني. تقول له ذليت ابويا عقب عيناك ذليت ابويا يا غبت ويا شمعة البيت. ابويا عزاني قبل ونتك ونيت وانا بليل وبلا عاش قلبي. بويا يلكلك مروة او كانت قعدتك ويانا حلوة. لا جل الدهر بيا السوام من عدي خذاك الوقت قوة يا ابويا. تقول زينب تقول عم هبه الابو الابو اسمه شحلاته وخيمه على عياله وبناته. اوف شبعان هضم الفاقدات يا ابويا. مرات تصير العلاقة بين الابن لو البنية مع الاب مثل علاقة الصداقة. هنا بعد تحكي سكينة بأبي وأمي. شو تقول له؟ تقول له ما لوم قلبه عليك ما لوم بويا ما غاف يا ساعة وشايف النوم بويا كون تريد بعشرته يدوم. شو تقول له بعد متعودة إذا دخل الإمام الحسين إلى الدار ويسأل على سكينة يقول له نائمة. يدخل على حجرتها يقظ الحسين يمازحها يلاطفها محتز بها وهي كذلك. تقول يعني تصير صحبة على لغتنا الدارجة تصير مثل صاحبتها.
الولد يصير صاحب ابوه، شي يقول له هنا؟ يقول له يا صاحبي يا صاحبة شاقي نريدك، كون ارد حطني ايد بيدك، بويا نوم المقابر ما يفيدك، ظهر انكسر غايب عضيدك عضيدك. زينب تقول انا مرتاح ويا الحسين، تقول له شقد قضيت الليالي وياك حلوات، خويا حلوات حلوات ما طولن كلش قصيرات يا ابن امي. يطيح البيت يطيح البيت راعي البيت لو مات. جاء الامام زين العابدين يصبر على عمتي زينب، عم زينب هوني مرة وعكي، تقل افراق الاحباب كسر ظهري يا عم، افراق الاحباب كسر ظهري يا عم، افراق الاحباب حتى القلب ذاب من فرق الولي، حتى القلب ذاب. تقل ما يدفنون ما يدفنون كل الاخ ما يدفنون، عمو ما يسدون ما يسدون باب اللحد ما يسدون. ليش عم زينب؟ تقل لو نشوف اخونا حتى نجي ونشوف اخونا، بويا وما نعتب على اللي يدللونه او كلمة زعل ما سمعونه.